السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوة الكرام، هذه الماكينة هذه كما كتشوفوها راه Rancilio كاس، يعني حالتها حاله. المهم ما كان فيها ما يتشاف. المهم تبارك الله غسلناها، عاودناها من الاول او امر 5 5 يا سلام كما كتشوفوا. المهم الامور مزيانه الحمد لله. حد الساعة كما كتشوفوا ماكينة يعني نقية من داخل من برا، ال groupe ديالها، المسائل ديالها، كلشي يا سلام، خدمة نقيه. زائد القهوه، الكوفيتيل احسن قهوة بطبيعة الحال في السوق كامل. دابا ان شاء الله نعصروا شي قهوه. هذه يعني القهوة غير ديال كنجربوا بها، ولكن احسن قهوه. وتبارك الله يعني الماكينة كش ولات جديده. ونلاحظوا معنا دابا نعصروا شي قهوه. بسم الله. Normal normal قاصحة. oui شوفوا الاخوان تبارك الله la mousse، اللهم بارك. زائد يعني هاد القهوة كنسيو بها المواكن تبارك الله. اللهم la mousse اللهم بارك، وتبقى في الكاس مده طويلة ما شاء الله. من هنا في كنجربوا المواكن، يعني قبل ما نحطوهم على الطابله ديال ال essayage، يعني مش كنجمعوها كنتاكدوا واش كاين شي تقطار، واش كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك. والامور تحت السيطرة الحمد لله، ما كاين لا تقطار لا والو. الصفافر ديالها خدام، الصفارات ديالها كينفسوهم هذوك مزيان. les électrovannes ديالها مزيانه، البوبينات ديالها مزيانين، الفابورات الامور كلشي مزيان، حتى شي حاجة ما كتنفس، حتى شي حاجة ما كتقطر. كما كتشوفوا الامور الضو خدامه مزيانه. العبار ديال الكيلو، واش ديال الكيلو هي في كيلو لاصقه كما تشوفوا، الوطا ناقصه. المهم الحمد لله la mousse باقا كما كانت. وشحال وانا يعني كاس في يدي. وهذه normalement غير القهوة غير كنسيو بها، ماشي شي قهوة زعما ديالنا les qualités. Les qualités يعني كنقدموها لل client، وهذه يعني غير كنسيو بها. وخا هكاك ما شاء الله شوف كما كتشوف يعني normal كش طالع، وهذه normal قاصحة ما شاء الله اللهم بارك. هادشي اللي كاين الاخوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.